اي واحد عنده شوية د l'autorité كيبغي يخدمها le maximum. هي الوراق، امتى الوراق؟ changement statut، alternance، CDI، نولي salarié، passeport talent. ولا كنتي كتسناني باش نقول لكم واش الشينوا هربات ولا ما هرباتش؟ يو مرحبا بك في هذا الفيديو هذا جديد. je pense ما حدك كليكيتي على هذا الفيديو باغي تعرف plus على الشينوا وبغيتي تعرف على الحياة l'Europe وشنو المقارنة بيناتهم، ولا كنتي انت تالف حير ما عرفتيش فين باغي تمشي، ميريكان، كندا ولا الشينوا. هذا الفيديو je pense غيكون ليك انت اللي غيفيدك بزاف، من حدي انني انا عايش دابا في l'Europe، ما خليت فين سافرت، مشيت للميريكان واخر تسافيره ديالي كانت مشيت للشينوا اللي كانت فيها تسافيره entre business en même temps tourisme اللي درت وشفت. و je pense عندي واحد ال vision اللي نقدر نقول لكم شوية 360 ما بين زعما الحياة in China، واخا ما جلستش بزاف mais زعما في مده شهر نقدر نوصل لكم الفكرة داكشي اللي بان ليا، وما بين الحياة اللي كاينه هنا في l'Europe وفي ميريكان، و surtout المغاربه اللي تلاقيت في الشينوا اللي بغيت نعطي الراي ديالهم زعما عليهم و par rapport المغاربة اللي كاينين في l'Europe واللي كاينين في ميريكان. بعد ما كتحط في الشينوا الخوت، اول حاجة كتضربك، je pense الناس اللي مشاو الشينوا ولا عايشين في الشينوا غيكونفيرميو لي هاد اللعبه، هي كتضرب فيك الريحة ديال الشينوا. الريحة ديال الشينوا اللي كنعني بها شنو هي؟ هي كاين واحد الريحة اللي كتبقى تدور، je pense بالطريقة الطياب ديالهم والماكله اللي عندهم. كاين واحد الريحة اللي في الاول غتجيك صعيبة شوية، mais je pense après une semaine كتولفها، صافي دماغك كيبدا يولف. à part jet lag وال décalage horaire اللي كاين اللي خصك تادابتا عليه، يقدر يجيك صعيب بزاف لدرجة انني انا يومين بقيت بلا نعاس، بقيت سهران، mais avec le temps كتادابتا. الحوايج اللي هما عجبوني بزاف في China، عندك le service il est impeccable فين ما مشيتي، que ce soit service ليل شي prestation business ولا même un simple serveur اللي كتمشي عنده خدام في قهوة ولا restaurant، كتحس به كيدير خدمتهم vraiment، كيحلوا رزقهم ديال بصح. السيد il est attentif معاك تجلس، كيقول لك شنو خاصك، داكشي rapide، ما كيخلوكش منشور. عرفتي يلاه كنت مؤخرا في المغرب، راه عرفتي واحد ال contraste جاني، واحد ال décalage راه ما يمكنش. السربايه، je sais que الله يحسن العوان، بنادم ما حاملش خدمته ولا الظروف ولا ال salaire ولا ما عرفت شنو، ولكن ال client راه كيبقى client، حاط فلوسو تا هو كيتسنى واحد le service ولا واحد le retour. يعني هي هذيك الخوت في la Chine الهربه الساط. راه عرفتي راه ما عمري ما شفتي شينوي شاد التليفون وصاحبو شادين السون كيهضروا ولا كدا هادي، ولا واحد سالخ ولا ما كتلقاش. vraiment كيخدموا. je pense هادشي اللي خلاهم انهم وصلوا. ولا كنتي كتسناني باش نقول لكم واش الشينوا هربات ولا ما هرباتش؟ راه je pense هاد السؤال صافي ما بقاش عليه نقاش. الشينوا هربات على شحال من البلاد اللي ولات كتجيني. même je pense ميريكان باقا شاده في côté IT، باقا عندهم هذاك ال Silicon Valley ديالهم، واخا حتى الشينوا عندهم شينزان اللي هربوا، mais je pense ال power ديال الميريكان اللي باقا دابا زعما par rapport الشينوا هو c'est que عندهم je pense ال power ديال les réseaux sociaux. les réseaux sociaux باقيين حاكمين فيها، ملي كتكون حاكم les réseaux sociaux كتبقى دوز بروباغاند ديالك اللي بغيتي، وكتبقى حتى l'influence كتكون متحكم فيها. وعندهم à part les réseaux sociaux، voilà، les services ديال les transactions كدا، الفلوس كدا هادي، SWIFT. mais je pense الشينوا خدامه حتى هي على واحد ال paiement اللي غيكون international، اللي غيكون plus rapide que SWIFT. Mais sinon الشينوا راه ما يمكنش، l'écosystème ديالها كريات كلشي، من Uber ديالها، les paiements في Alipay، WeChat، بحال واتساب ديالهم. شوف قادو كلشي l'écosystème باش ان les Chinois ما يحتاجوش كاع ال westerns، و en même temps يكون مكونترولي ومسيكوريزين ال data ديالهم، من حقهم، فهمتي؟ ماشي حيت هما ديما كيقولوا لا راه China they are spying وكذا هادي، بحال ال westerns ما كيسبايو. شكون اللي كيسباي على الاخر الخوت؟ بلا ما نبقى نكذبوا. بالنسبة لل business الخوت، ال business كنقول لكم شوف كيدوز سموت لواحد الدرجة راه ما يمكنش. انا درت ال business في l'Europe، درت ال business في الميريكان، درتو في المغرب. لاول مرة غادي ندير زعما business en contact مع ال providers اللي هما direct و les fournisseurs directs. اللي عجبني بزاف c'est que الوقت والقيمة اللي كيعطيوك راه ما يمكنش، والاحترام اللي كيعطوك quel que soit le niveau ديالك في ال business وفين وصلتي والفلوس اللي عندك. ريحت مع des millionnaires voire des milliardaires، كيريحوا معاك في البيرو، كيعطوك وقت، كيجيبوا لك اتاي كدا لعيبات. كاين واحد اخر يقول لي لا راه هادي ça fait partie من ال business باش يكلوزيو معاك وال marketing. راه ما يمكنش الدراري. راه ما يمكنش. انا نعطيكم مثال، في المغرب ريحت مع شي وحدين عندهم ما حرف ضرب عمر، داروا شوية ديال الفلوس، راه ما كيشوفش فيك، راه ما كيعطيكش وقت، راه ما كيهزش فيك ثاني، واخا ما عرفتش شنو غت commander. وشنو هو الخوت، c'est des millionnaires، و la commande ديالي راه ما غتكونش life changing ليه ولا ما عرفت شنو غادي نزيدو في الحياه، وكيعطيك وقت، كيجلس معاك كذا. هادو من الحوايج اللي impressionnاني في la Chine. وعلاش كنقول لكم الشينوا واعرة بزاف؟ حيتاش فيها les opportunités وفيها الفلوس. بالنسبة للمغاربه، المغاربة اللي تلاقيت في الشينوا تبارك الله عليهم صراحه، بنادم كيدور، كلشي كيفكر business، opportunité، transaction، قلبوا على هاد السلعه، كيفاش نصيفطها l'Europe، كيفاش نبيعو. والمقارنة اللي درت par rapport المغاربة اللي كنعرف في l'Europe ولا même في ميريكان، les discussions malheureusement اللي كيدوروا، الهضرة راه je pense راكم عارفينها، هي الوراق. امتى الوراق؟ changement statut، alternance، دابا خاصني CDI، نولي salarié، passeport talent، ناري مشاو لي الوراق، ما عنديش الوراق، خاصني نتزوج، وكيفاش غندير الوراق؟ غنخدم حراك بوراقي مضروبين، شحال خاصني؟ 3 سنين ديال الاستعباد باش يعطيوك عام، وما اللي كاع ميستريلي وكلشي خدام. جنسية امتى باقي؟ امتى خصك تدفع fiche de paie؟ تمجنين. وعني في ميريكان خلاص، عندك طريقه الوحيدة باش انك تقاد الوراق الا بغيتي تمشي جوج، جواج ولا القرعه. يعني واحد ال matrix اللي المغاربة كيدخلوا فيه، اللي كتمشي لك واحد 7 سنين، 8 سنين في حياتك، اللي sachant que كتقدر تمشي بحال دابا في الشينوا اللي غتعلم business، ال value، l'importation، كيفاش كدور السلعه، وغدير العاقه. واش كنظن اكثر حاجة اللي مهمة في هذه الحياة هذه هي الفلوس. كلشي كنظن غيكون متفق معايا، ولكن كيبقى ال dilemme، شكون اللي مهم اكثر؟ واش الوراق ولا الفلوس؟ الوراق عندك واحد ال freedom، واحد العيش كريم، ولكن ما عمرك ما غدير الفلوس. الفلوس الا درتيهم راه عندك ال freedom تايا، accès للعالم كامل، وعندك وقتك وعندك راحتك. يعني هذا هو ال dilemme الخوت اللي بغيت نقول لكم، اللي طايحين فيه المغاربة malheureusement اللي في l'Europe والامريكان ولا اي واحد كيفكر انه باغي يهاجر للمغرب. كاينه l'option ديال الشينوا، ما كاينش غير اوروبا وامريكان وكندا. الشينوا تقدر ت sauver فيها حياتك. quand je dis ت sauver حياتك، راه you can make millions، vraiment millions الصاد ديال الدرهم، الدولار، تقدر توصل للدار الخوت. عاوتاني ماشي الحياة عاوتاني ك étudiant، maybe it's different، ما غالياش بزاف، ولكن je vois que les étudiants ما عندهمش حق انهم يخدموا بزاف السوايع، ولكن كيخدموا دايزه عواشر كذا هادي، ما كيحكروش بزاف. البوليس الخوت، الراي ديالي على البوليس، ما كيحسوش انهم عندهم واحد l'autorité عليك ولا انهم كيدوي معاك خايب ولا كذا هادي، لدرجة راك كندور بموتور تما بلا بلاكا، بلا حتى شي حاجه، بلا casque. ما تقولش لا حيت foreigner، لا، راه تا étranger في المغرب وتقول لي غدور بموتور بلا بلاكا، بلا casque، ما عندك حتى ورقة وهادي، وغادي تدور 10 ايام وما يوقع لك والو. malheureusement عندنا في المغرب ولا même هنا في l'Europe، اي واحد عنده شوية د l'autorité كيبغي يخدمها le maximum وبغي يستعملها على بنادم، alors que الناس اللي في القانون ولا الناس اللي في الشرطة ولا شي حاجه، راك مواطن بحالك بحالو. هذه الحاجة اللي عجبتني في الشينوا، كلشي كيحترم ال safety، كاميرات partout، الدور مع 3 الصباح، 4 الصباح، ما كيوقع لك حتى شي حاجه. بنادم داخل سوق راسو، حيت تما اللي دار شي لعبه كيغبر. drugs ما كاينينش، وال drugs هما اللي كيخليو بنادم انه غيدير شي لعيبات ولا غي agresser ولا شي لعبه. ما كاينش drugs، اللي حصلو غادي يضرب شي joint ولا حشيش ولا شي لعبه كيغبر الخوت. الاخوان، كنصح اي واحد صراحة يمشي الشينوا، يكتشف ويجرب ويشوف بعينيه. وتا الناس اللي باغا تهاجر، ما يقولش راه كاينه ديما هذاك l'option classique اللي من كنا في الصغار، كندا، l'Europe، ميريكان. كاين حتى الشينوا اللي تقدر ت sauver فيها حياتك ديال بصح. ولكن بالنسبة للناس اللي باغا دير business ولا باغا تولي entrepreneur، الا كنتي نتايا باغي تكون غير salarié واش شي حاجة اللي هي زوينة مزيان، كتعيش مرتاح، كنظن l'Europe هي احسن بلد ولا البلدان اللي كاينين في l'Europe، احسن قارة plutôt، اللي فيها ال salarié مزيان، pas mal d'avantages، اللي كتعيش مرتاح. و حتى الناس اللي تلاقيت مع شي مغاربة الخوت اللي في الشينوا، اللي مصيفطينهم الشركة ديالهم وفرحانين. علاش؟ حيت مشاو en mission الشركة ديالهم في la Chine، وباغيين يدخلوا l'hôtel ويقضيو ديك ال mission ديال خدمتهم ويتفرجوا في التليفون ولا شي لعبه. alors que هذيك تهضرت مع واحد السيدة كنت لقيتها تما، اللي حاولت فهمتي نوصل الفكرة انك راكي في الشينوا كاين بزاف ديال الفرص وما تعلمي، حاولي انك ت profiter من هاد l'opportunité اللي جاتك من خدمتك. ولكن الهضرة هي اللي كانت كدوي هي ديال بحال حنايا عائلة وحده، هذيك الهضرة اللي كانوا كيقولوا لها الشركة ديالها. c'est malheureux، جيتي حتى الشينوا كما قلت لكم. بلد شبعان فرص. Je pense هذا ما كان في هذا الفيديو هذا، ما بغيتش نطول عليكم بزاف. Maybe نقدر ندير لكم d'autres vidéos ولا une série vidéo على الشينوا والحياة اللي في الشينوا. الا عجبتكم فيديو، خلي معاك j'aime، commentaire، باش يطلع التفاعل شوية ونتموتيفي ونبقى نلوح لكم فيديوهات plus. وخلي معاك abonné اللي كنت اول مرة طلعت لك. بغيت نقول لك شكرا لو وصلتي حتى لهنايا، و see you in the next video.